سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، استغفر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، استغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك وسلم عليهم. أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شري وتلم بها شاسي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها وترفع بها شهري وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وترهبني بها رشدي وتعصمني بها من كل السوء. أسألك إيمانا يبشر قلبي وأسألك يقينا صادقا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك وأسألك رحمة أنال بها الكرامة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك فوضى عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إني أنزل بك حاجتي قصر نور عيني وزعف نور عملي وافتقرت إلى رحمتك وأسألك يا قاضي الأمور يا
شافي الصدور كما تجيرني من البول أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور ومن فتنة القبور. ولن تبلغه نيتي أمنيتي من خير وعدته أحدا من عبادي أو خير لن تعبدي أحدا من خلقك فإني أرغب إليك فيه وأسألك يا رب حربا لعدائك أسرا لأوليائي نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك وهذا الجهد وعليك تبلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ذا العبد الشديد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود والركع السجود والموفين بالعهود إنك رحيم ودود إنك تفعل ما تريد سبحان من تعطف بالعز سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان الذي لا يمنع تسبيح إلا سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان ذي العبة والبهاء سبحان ذي العذبة والكبرياء سبحان الذي يحصى كل شيء بعلمه اللهم اجعل نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في بعي ونورا
ونور الأيمين ونور الشغال ونور من فوقي ونور من قديم. صلاه